Bonjour, bonsoir, azul fellawen, السلام عليكم مرة أخرى. Donc ولينا اليوم، كما على بالكم ولت هذوك الجماجم من فرنسا الغاشمة. نحيي اللي اشتغلوا على هذا الأمر باش هذيك الجماجم تولي لأهلها وتولي للتراب الوطني. هذا شيء جيد، هذوك الناس ماتوا على البلاد. Donc الناس هذو اللي راهم في l'étranger راهم يهضروا على الاستقلال، يهضروا على يمشيو، خرجوا، كي خرجوا خرجوا avec des passeports algériens et tout، وقراو في بلد مستقل. مهما كانت المشاكل، مهما كانت العراقيل et tout، mais كي تشوف هذو الناس ماتوا 170 سنة، 150 سنة من قبل، تشوف باللي كاين ناس ما يرضوش بالانبطاح. كي تشوف هذا الناس تولي لك شوية ثقة في النفس. بصح هادو الناس اللي راهم عايشين في l'étranger يتباهاو ب les diplômes تاعهم، les doctorats et tout، هما خرجوا ب l'argent تاع الشعب، ودوكا يضربوا في المنظومه، في الجيش، في اي شيء. Donc كي تشوف واحد c'est un docteur d'État en Suisse ولا في l'Angleterre ولا في l'Allemagne ولا في كندا et tout، انت كنت ما تسواش، OK، الدولة عاوناتك، عطات لك المفتاح اللي حليت به ابواب ورحت l'étranger، رحت لفرنسا وليت docteur d'État. ما تنساش هذا، ما تنساش باللي كاين لو كان ما كانش البلد هذاك امن، même si عندنا مشاكل، mais كيما البلدان الاخرين عندنا مشاكل. بصح هادو الجماجم هادو يسواو ملايير وملايير وملايير. OK، ماتوا على البلاد مساكن، كي ولاو هذه مفخرة. OK، والفرنسا الغاشمة اللي راكم تباهاو بها عندها أكثر من 20,000 جمجمة في les musées هذاك تاع الإنسان، باش الناس تدخل وتخلص باش تشوف الجماجم هادو، تفتخر بتاريخها المستعمرة، كانت مستعمرة. donc هذيك قضية واحدة أخرى، OK، استعمرونا ولا أشياء وحدها. بصح رانا نشوفوا القدام باش ما يستعمروناش بالثقافة تاعكم نتوما اللي راكم تهضروا ب l'étranger. حنا كاع رانا عايشين في l'étranger، رانا في امان، رانا très bien et tout، بصح دائما نشوفوا الموقف ما يتبدلش. نتوما عايشين في فرنسا تضربوا في l'Algérie، تقولوا ايه، شوفوا برك هاد ال geste هذا في 5 جويلية، تموتوا اليوم، تموتوا تاع الصح. Donc كاين بعض الاخوة قالوا لي علاه ما تهدرش بالقبايليه. انا نهدر بالقبايليه. Donc lorsqu'il s'agit d'un problème kabyle نهدر بالقبايليه، j'ai pas de complexe. OK، نهدر بالقبايليه، نهدر بالفرنسي، نهدر ب l'anglais، نهدر بالعربية ونهدر بالعربية تاع الخليج. بصح المهم يوصل ال message، هذا ما كان. اي لغة نستعملها المهم يوصل ال message، هذا ما كان. Donc lorsqu'il s'agit d'un problème kabyle، purement kabyle، نهضر بالقبايليه، ما عنديش aucun complexe. OK، نفتخر بكوني قبائلي ونفتخر بكوني جزائري. هذه ما كاش فيها مزايده، normal. OK، هنا في اليوتيوب ولا des gens هكذا نتلاقى معاهم في الطريق ولا نهضر معاهم، j'ai pas de complexe. OK، نفتخر. Where is the problem؟ يعني اين المشكل؟ لسوء الحظ هناك بعض الناس، même si شوفوا استرجاع الجماجم، mais au lieu. اليوم من 3 جويلية حتى 5 جويلية ننساو كاع الفروقات تاعنا، ننساو كاع المشاكل اللي بيناتنا، نتحدوا. même si انا ما نتفاهمش معاك، même si ما نتفاهمش معاك، mais اليوم لازم نوقفوا كجسم واحد. علاه؟ parce que هذا المصير والتاريخ يجمعنا كاع، يجمعنا كاع. نشوف بعض المقالات فيسبوك يقارنوا الجماجم هذو، الجماجم شوفوا يقولوا الجماجم فارغين رجعناهم، والهجرة الأدمغة الناس اللي عندهم الدماغ في l'étranger ما رجعناهمش. مقارنة يعني ما على باليش الناس كيف تخمم. OK، هادوك c'est des êtres humains ضحاو في حياتهم، OK، باش هادوك الادمغه اللي راك تهدر عليهم وانت راك تهدر اليوم في فيسبوك باش تولي راجل. OK، ما ديروش la comparaison، ما كاش فرق، كل واحد والقيمة تاعو. كي نبغاو نهضروا على هجره الادمغه c'est un autre sujet، كي نهضروا على هادو الناس اللي ماتوا ورجعوا لل crâne تاعهم، الجماجم تاعهم، شوفوا البغض، البغض. الناس يقولوا رجعوا جماجم فارغة والناس اللي عندهم ادمغه خلاوهم في l'étranger. Quelle comparaison! انا des fois ما نبغيش هكذا نهضر، OK، نشوف un message، نشوف un commentaire، خليه يهضر، mais des fois ça me touche personnellement كي نشوف un commentaire تقول له رجعوا للجماجم فارغين وما رجعوش الادمغه، ومن بعد الناس تكومونتي ثم شوط راهي فيها اغبياء. انتم اغبياء، الله غالب، واش يجيك من واحد غبي؟ OK، المهم وانا عندي واحد المفهوم، ما نوريش انايا les messages هادوك، ما نوري ni message، ما ندير فيديو واحد اخر، ما ندير حتى واحد. علاه؟ باش ما نجيبش les problèmes لروحي، باش نوريكم la vidéo تاع.